معظم آلام الظهر بتكون نتيجة الإجهاد أو حركة غلط أو شيل أوزان، ولكن في بعض الأحيان بيكون الموضوع أخطر من كده. ممكن يكون نتيجة انزلاق غضروفي أو ضيق بالقناة العصبية، أو في بعض الأحيان النادرة ممكن يكون نتيجة ورم بالنخاع الشوكي. أنا دكتور تامر السعدني، استشاري جراحة المخ والأعصاب والعمود الفقري بمستشفيات أندلسية. هنتكلم النهاردة عن أورام النخاع الشوكي والعمود الفقري، واللي بتكون ممكن من داخل النخاع الشوكي أو الأغشية المحيطة أو من الفقرات. وأنواع الأورام بتنقسم إلى أورام حميدة وأورام خبيثة، وممكن تكون الأورام الخبيثة دي أورام ثانوية، يعني جاية من جزء آخر من الجسم، زي سرطان البروستاتا، سرطان الثدي أو الغدة الدرقية، أو أي ورم آخر منتشر في الجسم. الأعراض اللي بتظهر بتكون في شكل ألم مزمن أو فقدان للإحساس أو الحركة في أحد الأطراف الأربعة، أو عدم التحكم في البول والبراز. العلاج بيختلف حسب كل حالة، ما بين جراحة لاستئصال الورم أو علاج إشعاعي أو كيماوي، وبيتم وضع الخطة المناسبة لكل مريض. وعشان كده لو حسيت بأي أعراض تقدر تحجز استشارتك معانا في مستشفيات أندلسية.